زينين، شو اخباركم؟ ازيد شوية. هذا انا اموت عليه حقيقة، يعني اموت عليه حقيقة. البلاك ماجيك، شوفي الامانة قلت الصدق، البلاك ماجيك ترى مبدعين، منتجاتهم صايرة وايد حلوة الجديدة. يعني انا ما احب ترى ستيك وتنت وكذي، بس انه لقطة الشفايف عند بلاك ماجيك وايد حلوة. انا وايد رافعة شباصتي ومتوهقة، فهذا وايد احبه. انا صار سولد اوت والخصم ما ادري اذا رجع ولا لا. غسلت وجهي بالغسول، وجهي نظيف. اختي دازت لي شير بالانستغرام عن خطوات انش تحطين اول شيء، فبسوي الطريقه، بشوف صدق يعني يفرق معاي ولا انا قاعده اخم بقى احط عباس على دباس. فخلنا نشوف، بحط لكم البوست وبسوي معاكم الخطوات بالاشياء اللي انا احبها، عرفتوا يعني؟ الحين اوريك. شفتوا؟ انا الحين راح اخذ الجانب الصباحي اللي هو غسول، خلصت غسلت وجهي بالغسول. تونر، انا ما احط تونر على بشرتي لان تبارك الرحمن تينن، فشو بحط بديل التونر؟ كيفي عاد لازم بحط امبولاتي هذيله. خاشه العلبه من ايام الخصم. هذيل الامبولات انا تكلمت عنهم، نظاره فوريه، اشراقه وترطيب ينن حق البشره. فراح احط الامبولات اول شيء. زين، بعاملهم معامله السيرم، التونر اسفه. انا ما احب تونر. ليش ما احط؟ لان انا بشرتي وايد حساسه، والتمسح هذا وايد ياذيني، وانا بشرتي الحمد لله ما تحتاج التونر. راح تستفيد منه اللي بشرتها دهنيه، راح تعشق شيء اسمه تونر. اللي بشرتها وايد جافه بس تحتاج تونر مرطب. اللي عندها تصبغات تاخذ تونر مفتح. يعني على يوم نقعد نسولف عن التونرات. المهم شوفوا معي هذه الامبوله اللي كلكم خذيتوها بالخصم، عليكم مليون عافيه، تستاهلون الصراحه. الشيء الزين من احلى امبولات النظاره الفوريه. يعني انت الحين قاعد تطالعيني، ركزي شويه على بشرتي لاخر التوتوريال، بتشوفين شيء عجيب. اوكي. تعطي نظاره فوريه، القوام مالها زيتي، فتعطي نسبه ترطيب ممتازه. شوفي ايدي كذي قوامها، فتعطي نسبة ترطيب ممتازة حق الناس اللي تبي اكسترا ترطيب ولايرز بالترطيب. راح تنهارين، حيل بتحبينهم، حيل. اللي خذوهم انتم مستمرين عليهم ولا كالعادة تشترون تحطين على الرف؟ استخدموهم ترى وايد حلوين حق النظارة الفورية، روعة حق الناس اللي بتسافر، حق السفر ترى زينين. عرفتي؟ عجبة. أنبولة تصير بلاستيك، ما يحتاج تكسرينها وتتعورين، لا بلاستيك، شيلي الراس واستخدميها. لا تنسين رقبتك ولا تنسين قفاك. حط رقبتي وقفاي وياكم تهبل تهبل تهبل. بعدين بحط هذا السيرم. شوفي هذا السيرم فيه كوجيك اسيد وفيه نياسيناميد اللي يساعد على تسكير المسام. نسبة تسكير المسام قليلة ونسبة تفتيح جدا كبيرة، لأن حمض الكوجيك هذا وايد يفتح البشرة ووايد زين، وتقدرين تستخدمينه يعني بأي وقت انت تحبين. أنا استخدمه بس على مناطق النضارة اللي أبيها بالبشرة. في ناس عندها تصبغات كلف، سيدة على الكلف حطيه ويعتبر سيرم نهاري. شوفي لونه، عرفتي؟ تقدرين تستخدمينه بالطريقة اللي انتي تحبينها. سيرم تفتيح التصبغات ومعالجة المسام. انا اذا وجهي ما يصير كذي مليان ما حبت مكياج، اقولش الصدق. يعني اذا ما غرق وجهي ما ارتاح. وصراحة هي الطريقة الحلوة اللي انا اكتشفت ان هي تمشي مع الميك اب، ان انت تغذينها صح بعدين تحطين لاير الميك اب. وتعالي شوفي هذا السيرم وايد حلو ينن، قلت لك في حمض الكوجيك وفي نياسيناميد يفتح، ونسبة تركيز في هالمادتين جدا عالي، فيعطيك تفتيح وايد حلو واحساس على البشرة جدا جميل. ينن حيل احبه. هم هذا من مفضلاتي من براند كنتابريا. عشان ما انسى كنتابريا، اكيد كريم العين. بنات اللايف يدرون ايش كثر احب وايد اتكلم عنه، وايد اقول لكم انه هو فعلا ينن. يمكن هاي ثالث علبة، لا تكفى، يمكن هاي ثالث علبة، يخلص عندي بشكل مهول. حيل احبه. شوفي هو صاير فيه كأنه كوركت. شوفي لونه، يعني مو كريم لونه ابيض، لا صاير على فيه مشمشي. شوفي شلون يعطي كوركت، ركزي على تحت عيني، شوفي ايش حالاته. شفتي قبل وبعد شلون تحسين انه يعطي تغذية وترطيب؟
فظيع كريم العين عندهم. اذا في منتج ما تبي تطوفينه، يننون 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 ضاعي تحت العين. ايش كثر ترطيب، امبوله، سيرم، شيء فوق الوصف والخيال. لما تحطين الميك اب على طبقه كذي حلوه على بشرتك تدعي لي. وبقول لك بعد ان انت تقدرين تحطين مرطب، تقدرين تحطين حمايه على راحتك كيفك. انا راح انطر هذا الشيء ينشا وابطل مروحه وبحط المرطب والحمايه علشان اطلع الحين وانا مرتاحه وبشرتي صدق متغذيه، واحط الميك اب وانا مكيفه. خليني انزل لكم هذيلا يننون موجودين عندي بالبوتيك. شوفوا لي والله هذه العدسة من دي واي اي، طلبتها، اسمها نولا شهرية. ترى شوية الرينج لايت مفتحة، هي اغمج من كذي بس وايد حلوة، وايد حلوة. يعني احس لك كل يوم كذي اوف راح يطلع ينن عليها. كذي الوان حلو عليها شدوات. يعني لا تسوين الميك اب حاد وكحل اسود وخطة سوداء، لا ترى يعني حرصي انه يكون لون شدو مدموج وحاولي تدرجين فيه خطة كحلة بس وخلاص. حتى اليوم خطة الكحلة ودي تكون نازلة بالضبط على عيني. شوفي كذي كذي وكذي، يعني شفتي خط الأكزيما أبي أمشي عليه اليوم كذي، ما بيرفع. أنا كل مرة ترى عكس خط الأكزيما. اليوم بنزل. شفتوا فيديو البنت الخريجة اللي قاعد يقولون مو خريجة، هي خريجة والله ما أدري، اللي صادتهم حق الغش بالتيك توك. قاعد تطلع لي اليوم أطالع ايلاينرها نازل كذي مسوي، عرفتي؟ يعني ماشية على عينها وبعدين سيدة. حسيته وايد حلو، يعني حليلها والله. هي بالثانوية تسوي هالخطة. شاطرة. شفت ايش حالاته؟ يكون كذي ماخذ شكل العين. صراحة احب كذي انا الميك اب اللي يعطي جمال. يعني ما شاء الله هي ترى عيونها باردة ومدورة بس ساحبتها بطريقة مرتبة، فهمتوا؟ فعجبني. بحط مرطب راوند لاب، هذا مرطب الماي اللي تكلمنا عنه. شوفوا ايش حالاته، ماي شوفوا بس اوزعه صار ماي. خذيتوه؟ شوفوا ايش حالاته. بنات صيف على طول اخذي هذا، لا ترددين فيه. اخذي حق امك، اخذي حق الناس اللي بشرتها صدق جافه، كبار السن، المراهقات اللي توها تعتني ما عندها مرطب، قولي لها حطي هذا. شوفي ايش كثر هو ينن على البشره. ماي بنات، ماي يعطي ترطيب، يرد الروح. مو بس ترطيب حزة الحزة، هو ترى يحافظ على رطوبة البشرة. فوايد راح تحبينه وايد. ينن شوفي هبل، يصلح للبشرات الجافة، البشرات الكبيرة بالعمر. احس الدهنية شوية ما راح تحبه لانه دهن وماي، عارفة شلون يزلق الفاونديشن، فما احس انه راح تحبينه اذا انتي اوفر اويلي. اذا انتي اويلي خفيف بس بالخشم لا تحطينه صوب خشمك، بس حطي على وجناتك اذا انتي جافة. في بنات عندهم الجفاف يكون سطحي وباطن البشرة يكون دهني، هذيل الناس راح يحبونه لان هي بشرتها دهنية بس سطح بشرتها وايد خشن، فهمتي؟ هذا وايد راح يعجبك. المراهقات، الصبيان الحين بعمر ما شلون، هذا التانات قاعد يقشر، هذا وايد راح تحبينه صراحة. يعني في ناس معينة اللي راح تحب هذا المرطب، مو الكل. فإذا أنتي من الناس اللي أنا ذكرتهم توا بالفيديو راح تحبينه 100%، راح تحبينه 100%. شوفي للأمانة اللي تابعوني قبل يدرون أنا ما أماطن شيء اسمه حماية. الحين أعشق شيء اسمه حماية، والله ما أطلع. يعني شوفي أنا صالوني ترى ببيتي، بس عندي ممر شوية عند الشمس بعدين أدخل الصالون، عرفتي؟ شفتي هذا الممر أنا أخاف منه لأن أحس الشمس على الممر فأخاف. تلقيني أتسبح بالحماية قبل لا أنزل الصالون. قبل الميك اب بحط هذه الحماية. هذه حماية راوند لاب، من الحمايات اللي راح تحبينها بعد. أمس حطيت لكم خيارات، اليوم أستخدم ترى أكثر من حماية. يعني لو تشوفين قدامي عندي وايد حمايات بس هذه مفضلة من راوند لاب. ما فيها لون كلش. شوفي تعطيك طبقة الحماية بس انه تقلبش الحلق ابد، بس انه هي يعني تعطيك لون مو حلو، لا راح. عرفتي الاحساس؟ راحت خلاص، ما فيها يعني اللون الاشلح. حطيت الفونديشن، كونسيلر، ثبت، كل شي حطيت. اليوم بستخدم جيف مي سن كبرونزر. شوف ايش حالاته، هو في حمار للأمانة، فأبي أحط كذي أخلي وجهي شوي
يعني في برونز وايد حلو. هذا من واك، يعتبر من البرونزرات اللي انا وايد احبها. صار غامج علي اقولك الصدق، يعني انا قبل ترى اسبح وجهي فيه، بس الحين بحطه كذي على اماكن معينة بس ادفي الوجه. شوفي شلون اللون شوي صار غامج على محمر وجهي. شوفي هني راح اخذ نفسه كذي بالفرشة، اطق عيوني الثنتين من فوق عشان يعطون نفس الروح. بعدين ابلش عادي بالعين. احس بنات اللايف اليوم راح يكيفون على الميك اب، لان هذه الدرجات تطلع بلايف تيك توك تينن والله. شو نسوي بالعين؟ بنحط شادو عادي. الحكي بالخطة، ثالث عهود، فرشة دمج، وين فرشي؟ احبهم احافظ عليهم، حتى يعني من كثر ما هم سوبر سبيشل عندي ما بي يعني اخلطهم، فهمتوا الاحساس؟ احطهم بروحهم. فرشة الدمج مالتي هي مع الصغيرة، امس استخدمتهم صدقين ما نظفتهم. وين السبراي؟ صبروا لحظة، ما ادري اذا خلص بالخصم موجود مو موجود، بس هذا لازم يكون موجود بالجنطة صراحة، دائما خليه معاك بالجنطة. شوفي شلون الفرش وسخة، تحطين الكلينكس كذي، تحطين الفرش كذي ترشين عليهم يعني 3-4 رشات ونظفي. شوفي كل شي يطلع، مو بس كل شي يطلع، كل شي يطلع وتستخدمينهم بنفس الوقت، عرفتي؟ انا اشوف ان هذا افضل شي حق فرشي كتنظيف. انصحك صراحة تاخذينهم. شوفها ردوا بيض ويدد ونضاف، وتستخدمينهم نفس الوقت، ماكو رطوبة ولا اكو ماي ولا اكو ولا شيء. دائما نسوي هالحركة، اخذيهم حطيهم كذي واستخدمين. راح اخذ فرشة الدمج وباخذ لون بني من عهود هذا الغامج، اطق هني واللي برا شوي. حاولي تنومين الفرشة عشان تعطيك شوي يعني اكبر، فهمتيني؟ الحين ادمج من ورا عدل. البنيات عشق، البنيات جمال حق العين. كل ما اقوله بغير ما اقدر، احب البنيات، احب فعلا يعطون جمال بنات حق العين. يعني شوفي انا الحين قاعده احطه، حتى لون العدسه احسه تغير، عجيب، خصوصا اذا اخترتي بني حلو. لا تحطون على عيونكم بني رمادي، انتبهي على درجه البني اللي انتي تستخدمينها، لازم تكون بني اورنجي شوي تعطي جمال، عرفتي؟ فرشه كذي كبيره ونظيفه، دمجي الاطراف اللي تحسينها اوكي. عقب ما تنظفين الاطراف بالفرشه الكبيره بس كذي، فرشه كبيره ونظيفه، يا تطلعين برا يا تروحين لداخل، كيفك انتي طريقه الاي شادو اللي تبينها، عرفتي؟ انا بس بنظف الاطراف اللي كانت حيل اجي، وابي اجيب الفرشه اللي كذي صغيره اخذ نفس اللون واحدد الكسره، عرفتي؟ يعني كذي، عرفتي شنو اقصد؟ شوفي الفرق. هذه فرشتي تكسر لك عينك بطريقه ادمان، راح تحبين يعني هالطريقه حيل كذي بس. اوكي نفس الشيء. شوفي لاحظي احنا استخدمنا نفس اللون بس بتكنيك فرشه مختلف، فتحسين الحين ان انا حاطه الوان ومسوي، انا قاعده استخدم لون واحد بس تكنيك الفرشه هو اللي يعطيك جمال، فهمتيني؟ تكنيك الفرش، شكل الفرش هو اللي يعطيك يعني هالتركيزات اللي باللون، فهمتيني؟ يطلع اللون مركز، يطلع واضح، يطلع مو حلو، يطلع دقيق، ما يطلع دقيق، هذا كله الفرش تسويه. عشان شي انا مسويت لك فرش سهله تسوي لك لوكات ميك اب باقل مجهود.
يعني لو عندك لون واحد تقدرين تستخدمينه بكذا طريقة يطلع على عينك يعني حلو، وانت قاعد تستخدمين لون واحد بس بفرشتين مختلفين، واحدة كبيرة وواحدة دقيقة. شوفي خيال. من باب ان احنا نسهل على نفسنا بعد ونسوي خطوات بسيطة، ان انت تشترين هذا الباليت، تطقين اي لون بني بخاطرك، تروحين تشترين هذا من اربن ديكي، تسوين كذي وتحطين اللون وشكرا يعطيكم العافية. احس انه ودي احط هذا اللون الفاتح امكسه مع الذهبي، ما ادري، بس ودي اسوي كذي مكس حلو. اوكي وسلامتك وتعيشين. احلى جلو، احلى لمعة قوية، ما تحتاج مثبت، سلامتك ايدك بس وشكرا. حتى اذا تبي تحطين بفرشة على راحتك عادي، انتي سوي الطريقة اللي تبينها. الله هاي من قريب يدنا بزوم لكم، ايش دعوة، خليكم ما تشوفون، لازم تشوفون، لازم، لانه صدق شي حلو. ما ادري متى استخدم هذا الوردي، ما ادري احس ابي عرس استقبال، ترى ما ادري، انا بالنسبة لي صعب بشكل يومي ان انا احط وردي. هاي ما ايش فيك ماما؟ انا الوردي اقدسه حق المناسبات، عرفتي، احبه صراحه شي من غير حجاب، عندي عرس اطق وردي، بس حق الايام العاديه طلعات صالون زباين شي مالي خلق. يلا الحين نسوي خطه الايلاينر النازله. اول شيء اذا انت من النوع اللي تبي تسوين خطه جديده وتخافين تجيبين العيد بالايلاينر، استخدمي فرشه السكينه. راح استخدمها الحين، هذه مو مالتي، ليش حاطينها هني؟ اوكي هاي، هذيل الاثنين يعتبرون فرشة تشينا. خليني اوريك. شوفي راح اخذهم لان في مكحولة، ديري بالك على هالنوعية من الفرش، اذا فيها كحل لازم يتنظف زين. فسوي سكتش بالقلم، بعدين حطي الايلاينر اللي تبينه. مساعة اقول لك على المنظف، اذا تبين عبي باي بخاخ من سوق شعبي، اشتري بخاخات. قبل لا اسوي الايلاينر باخذ لون بني بفرشه وايد صغيره هم تحت العين، بس عشان يعني لما اسوي الخطه تطلع معي حلوه، مو تطلع ناقصه. شوفي للحين انا قاعد استخدم نفس اللون البني اللي موجود بالبالت، فرشه صغيره يطلع اللون كذي قوي، فرشه اوفر يطلع انتي تركيز الفرش، لا تشوفي اللوك حلو عبالك والله مسوي هذيك مجهود ولا شيء، ترى بس البرودكت تستخدمه صح، اللون تختاره صح، هذا اللي يطلع المكياج حلو. هذه واحدة من الزفات اللي انا ازفها المتدربات عندي، فهمتي؟ اللون تستخدمينه نفسه. انا ازف ترى بنات، يعني مو ازف، يعني ترى اشرح من صدقي، عرفتي؟ مو اشرح لك اي كلام. شويه مديت شوفي عشان لما نزله يسكرون مع بعض. بركب رمش طرف بعد عشان يصير نفس اللي هي مسويته. شوفوا بسوي معاكم الخطه. اوكي راح اخذ القلم، راح اخذ الفرشه مالتي كاهي مع شادو اسود، وراح نسوي كذي ونخط الخطه اللي نبيها. انا اليوم شنو قلت؟ ابي انزله، شوفي هذا بمشي على عيوني بالضبط وانزلها، شوفي نفس اتجاه الفرشه كذي، شفتي؟ والله العظيم والله العظيم مو لانها فرشتي، بس هذه فرشة السكينة لا تكرر، مثل جمالها ما راح تلاقين. انا سويت السكتش وبقلب عشان اثقل، شوفي عشان يصير اسود اكثر، واطول اذا تبين طولي، هي كنا كانت مسويته شوية طويل، شوية طويل، شفتي؟ هذه الخطة والله حلوة لأنه تعطي العين كذي، تحسين ان عيونك يعني، شوفي لما تطالعين كذي او تطالعين فوق تصير كذي حلوة. جربوها، شوفي اتجاه عينك وامشي عليه بالضبط، لا ترفعين ولا تنزلين، بالضبط اتجاه عينك راح تطلع خيال. شوفي شلون العين تصير ناعسة وطويلة، حلو حق الناس اللي ترى عيونها كبار، تنعم يعني حيل تنعم. شوفي بطولة شوي،
انا يعني وايد حلو اني انا الصراحه اطيح بهالرسمه، لان انا عندي خط الاكزيما دائما اغطيه واحط لوس باودر واحط كذي، فهذا بالنسبه لي لا هو الحلو. شوفي حتى الرموش انزلها. تبين تشدين عليه بايلاينر كيفك، عرفتي؟ على راحتك انت، شوفي شو تحبين. انا لا ما بي. شوفوا مع المسكرة الحين. حبيت ترى عشان شو اسمه اروح السباحة اقدر اسبح. اي تقدرين تسبحين اذا شلتي ان شاء الله. يا رب ماما بروح اشيلها. هو شنو؟ ايش رايكم اصكه من تحت شويه ولا يعني كذي؟ شوفوا كنا احلى ولا هذاك احلى؟ لا كنا زين. شوف الفرق، يعني هذا انعم وهذا مبين بروفيشنال اكثر. طقة اي شادو خفيفة يعني من باب الاوفر. خل نركب رموش. وايد حابتها، وايد احسه صدق لطيف ما شاء الله عليها. هي هذه بنت مكيجة، الميك اب مال عمرها، اللوك اللي ينعم العين، يعني حبيت صراحة. اوكي هذول انا منظفتهم. اوكي شوفي طرف من دودو كوزماتيك، كنا اسمهم ميامي. ابى اركبهم كذي طرف اسحب العين اكثر. لقيتيهم غالية؟ اشوف وريني. اوكي عيوني خلصت، ببلش اسوي حواجبي. وايد مستانسة ان ادوني بيوتي سوت لاين حق الحواجب. شوفوا ايش حالات الباكج يجنن. موفقة يا عمري، تستاهلين كل خير يا روحي. باكج كامل متكامل حق الحواجب. في باودر وفي قلمين فرشة، انزين، وتقدرين تستخدمين الباودر. شوفوا الباودر في 3 انواع، 3 الوان شيدز حق الحواجب، الفاتح والغامج. يننون صراحة، والوانهم ودرجاتهم عجيبة، وفرشتها بعد تينن سوبر دقيقة. وايد حبيتهم. بسوي الشعرات بهذا القلم وبستخدم، ترى هي بعد حاطت لكم هذا الجل. شوفوا الله حلو كذي. شوفي كذي يعني حبيت تصدقون. اول مرة اشوف شي فرشة. هذا شنو؟ جل كنا صح؟ هولد اند شاين، جل شفاف للحواجب. اوكي يلا بسوي حواجبي اليوم ببرودكت ادوني بيوتي. شوفوا هو صدق يعطي يعني قاعد تشوفون لمعة ما ادري، بس بالزوم راح يبين عندكم، بس حبيته. تبطلينه كذي اون اوف، يعني لف، فهمتي؟ تسكرينه وتبطلينه. وايد حبيته. اوكي راح اسكر الفراغات بالفرشة. راح اخذ اللون اللي ميديوم، امكس شوي، بسكر النهاية. انا وايد احب النهاية تكون مسكرة واضحة. شوفي عمبي خيالي. ادوني شنو هالزين، طول عمرك والله. الله يوفقك يا رب، تستاهلين كل خير. اموت عليها هالبنية، احب شغلها، ادري انها قاعد تتعب عليه، ادري ان هي دايما تحب تكون استثنائية ومختلفة. عجيبة ادوني. جولز انتي جولز، انا قايلت لك. عمبي الجل جبار. شنو يعني هولد؟ هذا هولد من صدق خيال. اوكي الحين خلصت. ابي اسوي الشعرات. عندها درجتين، شوفي فاتحة وغامجة. انا اكيد راح احط الفاتحة، ما شاء الله انا حواجبي اصلا غامجة فافتح دايما.
خيال خيال خيال. شلون شي الشعرة تطلع كذي خفيف، وايد حلو. خلصت اللوك، رحت طليت على يوسف وبس خلصت. بسوي لكم زوم تشوفون الخطة شلون نازلة وحلوة، يعني كثر ما تقدرين نزلي، حتى الرموش نزليهم، مو تكبسينهم لفوق، نزلي. خلي عيونك تصير ناعسة مسحوبة، وايد راح تحبين. اذا انتي من ناحية البوز تحبين حطي بوز، اذا تبين كحل اسود حطي، انا ما راح احط ولا شيء. يلا زبايني وصلوا. شوفي هو حلو، بس انا احس ابي لون. راح اخذ بسام فتوح بالفرشة بطق هني، احس هذا المكان ميت. شوفي شلون اذا حطيت له لون شلون يتغير، تاتش بسيط نفس البلشر اللي انا حاطته. طالع الفرق، شفتي هالتاتش؟ احسه يعطي جمال. شوفي ايش حالاته، احس يعطي روح حق الشادو، ولا ايش رايك؟ ترى هذا البلشر نفسه بسام فتوح. احس بعد ان حواجبي لازم تتطول، بس يعني راح يصير وايد فيك. خلينا نشوف لحظة. دايما بعد اذا طولت هي الحواجب، لازم تنظفينهم من تحت او تخلينهم منورين. فرشة حواجب فيها طقة كونسيلر صغيرة، شوفي هم شلون يفرق بالنظافة. هذا هذه ما فيها راس، اوكي يعني. وهذه الثمانية طقيها شوية نازلة، شفتي شلون يصير سيدة؟ تاتش صغير كونسيلر، اوكي. يصيرون مشدودين انظف. انتي تحطين وتدمجين بنفس الوقت. شفتي اول ما حطيت السنابة والحين في فرق. دايما اذا عندك شي ثمانية كسريها هني، خليه يكون سيدة لا يكون في ثمانية، هم وايد احلى ترى يطلع. بنات ترى حطيت محدد والتنت اوريدي انا حاطته، يعني شوف ما حاطه شي على شفايفي، بس لونت بالمحدد. وانتي عيشي حياتك يعني. بس لوك ناعم يومي سريع، مشاوير الجمال هي اللي تخلي الوجه بارز حلو كذي. اوكي ايش رايكم؟ اخر تاتش صدق يفرق بالميك اب، وراح تحسين انه فعلا يغير عينك. الكحل الاسود هذا تاخذينه من صيدليه اوزون، على هالرابط طقي على الرابط تلقين الكحل، انك تكحلين هذه المنطقه اللي هني. هذه تعطي سواد وايد حلو حق العين. وهني هذا المكان، اوكي. شوفي حتى لما تطالعين على جنب. اسفه بنات يالي تليفون الزباين بالصالون نوف للحين تصور سناب. المهم هذا الكحل راح تلقينه بهذا الرابط، وهذه الحركه تعطيك اذا طالعتي على جنب تبين عينك كلها سوداء ما فيها فراغ. حتى اذا عندك رموش صغيره هني ما راح تبين انك انتي مو حاطه مسكره. شوفي انا مو حاطه، بس الكحل اللي داخل يسود المنطقه. عجيب. صفقوا